Salam alaikum, ravi de vous retrouver encore dans une nouvelle vidéo, Inch'Allah, dans une nouvelle leçon de conjugaison, conjugaison. On va commencer par être à voir اللي هما فعلين يستعملان بزاف وبيان فعلين مساعدين des auxiliaires au présent bien sûr كما شفنا في الدرس الاول بان لي طون كاين ثلاثه اللي هما متداوله بزاف باسي اللي هي الماضي بريزون اللي هو الحاضر الفيتور والمستقبل هذا متداول اكثر وكاين دي زوتر طون ان شاء الله نطرقوا لهم ان شاء الله بحول الله في حين وقتها ان شاء الله. الترجمه او المعنى تقريبا اللي هو قريب الافواغ ما كاينش في اللغه العربيه، وانما اللي قريب هو عند افواغ يعني عند يملك، وهذا اتر يعني يكون هي الترجمه الاقرب وليست هي الصحيحه طبعا، هي قريبه في الجمل طبعا. هذا الدرس طبعا ديال كونجيكيزون ديال الصرف التصريف هادو فهما يعتمد على الحفظ اكثر من الفهم، وبالتالي ما عليكم الا حفظه او حفظ هاد الفعلين في البريزون كما كيتكتبوا. بالنسبه لافوار كما كتشوفوا قدامكم جيتيا الى نو افون فوزافي ils sont، هادو كيتسموا لي برونون بيرسونيل وهادو كيتسموا لي لو فيرب افوار هو هذا اللي مكتوب لك هذا. اما هادو لي برونون بيرسونيل جو انا تو انت il ولا ال يعني إل هذه هي الماسكولين يعني المذكر وهذه هي الفيمينا يعني المؤنث. أما هذا أون سي ان برونون انديفيني يعني غير معرف. نو بالنسبة لنحن فو أنتم وإل كما قلنا هنايا غير فرق بيناتهم، هذه بلوريال هذه الجمع هم هن. هذا كيتسمى بروميير بيرسون دو سينغولير، هذا كيتسمى بروميير بيرسون دو بلوريال. هذا دوزيام بيرسون يعني الضمير الثاني ولكن ديال سينغولير يعني ديال المفرد، وهذا دوزيام بيرسون دو بلوريال. هذا تروزيام برونون بيرسونيل دو سوا هذا غير هذا كنقولو دوزيام، كنقولو تروزيام برونون بيرسونيل ماسكولين، هذا تروزيام برونون بيرسونيل فيمينا مذكر مؤنث. دو سينغولير هادو كيتسموا دو بلوريال، تروزيام برونون بيرسونيل دو بلوريال. هادو فقط غير بعض التسميات اللي ممكن تلقاوها في السؤال. بالنسبه ل اتر، من اتر كوم فو فويي جو سوي تو يي يعني لي برونون كيبقاو هما ما كيتبدلوش. طبعا هاد او اللي تحيدت هنايا لان كيتلاقاو لي دو فويل او مع ا، ملي كيتلاقاو او مع ا او مع اي او لا يعني دو فويل وفي كلمتين مختلفتين، هذه كلمه بوحدها هذه كلمه بوحدها كنحذفوا الاول يعني هنايا كنحيدوا هاد او الاولى كندير بلاصتها هاد العلامه اللي كتسمى ابوستروف. بون جو سوي هنايا كاين اس هنا ما كاين فويل دونك داكشي اش بقات جو سوي تو يي الي نو سون فوز ايت ال سون. فوالا بور نوتر لوسون دو اتر افوار هادشي اللي كاين فيه. كاين واحد الدرس اخر عنده علاقه في يعني في الاورتوغراف الاملاء، بهذا الدرس ديال لي زومونيم كما شفنا او كاين حتى ا اي بيان سور هذا عاد شفناه قبيلات يعني لو فيرب افوار avec il ou bien elle يعني في troisième pronom personnel ديال singulier يعني الضمير الثالث، وهذا حتى هو نفس الشيء كما كتلاحظوا امامنا يعني كاين هذا كاين هذا دونك هذا c'est un verbe وهذا c'est un verbe. اما les autres ne sont pas des verbes. غنشوفوا امثله باش تفهموا اكثر. mon père est marocain، الى ان رياض مغربي بطبيعه الحال الاب ديالي مغربي، الى ان رياض عنده واحد الرياض مراكش في مراكش. سو رياض هذا الرياض ا دو غروند بورت عنده بيبان كبار اون بوا من الخشب اي اون بيل فونتين وواحد نافوره زوينه بيل فونتين على الانتيريور في الداخل. لي زومونيم اللي عندنا هنا طبعا هما دوك اللي كيتنطق لي زومونيم يعني نسميو زومونيم هما دوك اللي كيتنطقوا بنفس الطريقه ولكن كيتكتبوا بطرق مختلفه ولهما معنيان مختلفان طبعا بما انه كيتكتبوا بطرق مختلفه طبعا. بون كاين اي بيان سور كما قلنا هذا فهو لو فيرب افوار باردون لو فيرب اتر او بريزون. اما هاد الاخرى سي ان مو دو ليزون هو واحد الرابط اللي هو بالعربيه هو العطف رابط. il peut être remplacé par puis يعني ممكن نعوضوه بثم اللي هي puis كما كتشوفوا هنايا مثلا mon père est marocain يعني c'est un verbe. وإلا درنا هنايا جو غتولي جو سي ماروكان، درنا tu بلاصه mon père غنقول tu es marocain
درنا إل تولي إلي ماروكان، أنا مغربي هو أنت مغربي هو مغربي. دونك هنا ستان فيرب. على عكس هنايا ممكن نستعملوه تما، يعني نعوضوه بوا، أو تما اللي هي تما الفرنسية بوي. أما إي هي وا. هنايا السورياد أ دي غران بورت، هذا الرياض عنده بيبان كبار اون بوا اي اون فونتين، عنده هذا البورت اون بوا، يعني هذا البيبان ديال الخشب، اي اون بيل فونتين و فونتين يعني نافورة الانتريور. مي بور لي زوتر هومونيم اللي هما بيان سور ا كوم فو فويي كاين وحده عندها اكسون وحده ما عندهاش اكسون. هذه فيرب الى ان رياض، عنده رياض. ا مراكش، في مراكش. دونك هذه ce n'est pas un verbe, هذه un verbe. Donc pour définition, a avec accent c'est un mot invariable يعني ما كيتغيرش. il ne change invariable يعني il ne change pas، ما كيتغيرش كيبقى هو. اما هذاك il change يمكن نقولوا جي ان رياض، يعني عندي واحد الرياض، tu as un رياض، il a un رياض، nous avons un رياض. المجموع ديالهم ils ont un رياض. دونك هذا هو الفرق. ce رياض a دي غران بورت. كون قلنا سي رياض يعني بزاف، كنزيدنا واحد اس هنايا باش نقولوا انا بزاف ديال الرياض. دونك غادي نقول ليه هنا اون دي غران بورت. دونك هذا فاريابل. اما هذا الي ان فاريابل كتبقى هي واخا نديرو هنايا دي رياض، واخا نديرو بزاف ديال يعني دي رياض. دونك هنا كيبقى هو. دونك الفرق اللي بيناتهم هو ان هذا سي لو فيرب افوار، غالبا ما تيجي قبل يعني عفوا بعد واحد إل او لا واحد الاسم، بحال هنايا مون بير باردون رياض، هنا اسم، او لا برونون بيرسونيل. ميم شوز بوغ اي، يقدر يجي بعد اسم كما غنلاحظوا هنايا، او لا يقدر إل يعني ديال سانغوليي كما شفنا قبيلات. فوالا بور سات لوسون، هادشي اللي كاين. ليكزارسيس كوم فو فويي. دومان جيري اش غنديرو هنايا ا لا موسكي. اش من ا لا موسكي؟ واش هادي ا دونك هادي اللي غنديرو بيان سور، لان هادي جيري ساكون او ساذهب عفوا الى باردون على كومباني، الى الباديه. دونك غتكون هاد ا. ميم شوز ال ا ان مونطون، عنده واحد المونطون كوم سولوي دو مون فرير. كما كنشوفوا هاد ال، دونك سي لو فيرب افوار، غنديرو ا سون اكسون. ايمان ا دي كيل اريف ا 5 heures. ايمان قال بان غتوصل مع 5. دونك غنديرو هاد ا افيك اكسون. ميم شوز بور جو سوي سول à la maison، انا بوحدي في الدار يعني. دونك ا سي افيك اكسون. المهم هما امثله اخرى قدامكم ديال اي فوالا بور سات لوسون. او ريفوار، ا بيان.